شلونك؟ شو اخبارك؟ والله كنت مسافر. اي وين؟ والله. وين؟ كنت رايح لبلجيكا. ايه؟ اي والله، ولد وجوال. يوسف، جاي والله. هاي يدلل، اثنين ولا واحد؟ اثنين اثنين، جماعتي والله هناك كلها بلجيكا، دائما يخبروني. يا عمي الله. تعال. نورتونا نورتونا، والله القعدة وياكم حلوه. تفضل تفضل. تعال تفضل، بس انت مو بالقهوة؟ عادي. يلا قاعد. انتو هم جماعتي، انتو مثل والله ذاك اليوم بلجيكا رحت. إيه. الولد دائما يخبروني: عمي تعال تعال مرنا، ليش شلون شوي؟ ما خبر. صحيح حبيبي. ليش اشتريتي؟ من هاي شو اسمه العطار. وين صاير هذا؟ هذا هنا راس الشارع، اي والله اي. يا رحت لبلجيكا. شو كنت رحت هاي؟ الولد دائما يخبروني: اي. عمي تعال، ماكو، شنو السالفه؟ البلجيكا رحت. اي. بعدين قاعد هناك يوم شهر. اي. وانا خبروني الدور بامريكا، هم تعال هنا. اي. هم رحت لامريكا، هم شهر يم الولد وهاي. طيارة بسيارة؟ طيران رحت، طيران خاص بي. تمام، يعني طيارة بس انت وحدك. هو إيه، طيران خاص بي مالتي، بس انا بحين. اقول انت فلوس الشاي ما عندك تدفع، شلون سافرت؟ اسكت انت، هنسولف. اسكت يا معود، ابو يوسف، احنا وين انت وين؟ او شلون يعني؟ ايه، من امريكا والله. انا طالب شاي. ايه. مرة اشتريت شاي. دخل سولف سولفتي، دخل سولف سولفتي. نسولف عين نسولف. من قلت لك من امريكا، خبروني ولد من عمان، واروح لك لعمان. اي. ومن عمان تعال رجعنا وين؟ وين؟ لا إيه، من امريكا رجعت لهم. اي. من امريكا عين وين تعال؟ وين؟ من تركيا، ومن تركيا ولزمت وجيت هسه انا قاعد يمك. اي والله عمي، كلنا تعرفني الناس. يعني من تركيا انت هنا قاعد يمنا؟ حتى انا ما شفتهم، قلت لك قبل جيت يمكم. مش عبالك لا يا معود. لا لا. مش عبالك. اكيد. انا طالب شاي والله، احنا قاعد نحكي. اي. مرة اشتريت شاي من الصين. يا اي. هذا. من الصين اشتريته، من اشتريته؟ من اشتريته؟ الصينيين كلهم عينهم مين؟ ايه صعب. من اشتريته؟ من اشتريته؟ ما تعرف تجيبي؟ اسمعني يا ابو يوسف، كلهم عينهم صحيح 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 صحيح. اي. فاشتريته من اي. واحد. اي. قلت يا بري الشاي. اي. حكيته باللهجة الالمانيه، تعرف انا كل شيء احكي. ايه ايه، جون بيجي هاي. كان بيجي كان بيجي. هم. ثاني واحد. هم يحجون. سويته. بس لا لا، كمان مرة وصلت جسمه، سولفه سولفه. وصلت سوريا وسويت انقلاب. اسمع يابا، تجيك دا السالفه. اقول ريحه ما جتني، دا اقول ريحه ما طبخت الريحه. ما قلت دخل في الريحه وخدت قطع مال شاي. ما انت. وظل الشهر. يابا هو شاي. يابا هي معود، شو عبالك لعاد؟ يا بنت اسكت، ايش تسولف؟ اشتريته من عنده ورحت للبيت سويته. وباوع لك على الجاي. اي. وباوع لك على الجاي والقى لك بيه محبس ذهب. يابا. ها شلون؟ لابد ارجعه بالصين. بالصين. بس حلال عليك حلال عليك، لانه هو جرى من الشركه مال معامل. كان باوعت لك على شيء اسمه شاي بالذهب، قلت ها هذا يطون وياه ذهب، هذا يطون وياه ذهب، لحد هاي بعد عملتها. حلال عليك. حلال عليك. خير وبركه. فمن طبخته، من سويت الشاي بالذهب. اي. يعني ريحته صدق ذهب. اقول لك لا، بالغرفه وصلتني، اقول لك لا بالشي طيب بالغرفه تجيب لك وصلتني الريحه. كملت كملت هاي. الا شهر. تقريبا بال10 الصبح بالهاي واسمع. اقول لك انتم بيتكم اللي غلط، وانت بيتكم اللي غلط، منين وصلتك يا الريحه؟ بنت اسكت. اسكت، ما ادري كنت بالقهوه. زين انا ليش ما وصلت؟ ما اسوي شاي بابا. اي. وكريم كريم قامت دق وتطلع على الكريم. كمل سالفتي يا معود. قامت دق عليه، جيب لنا جاي من هذا كمل الجاي. سالفتي يا جاي معود. من هذا الجاي، جيب لنا. انت خليك سالفتك. يا معود، فكملت الشاي شربت، قلت لك الريحه قبت بالصين كلها، بالدول ما خلت. ايه. ما خلت. وصلنا، اقول لك ما وصلنا الجاي. خلت، لا عراق، سوريا، شفت؟ المانيا، بلجيكا، ما وصلت. امريكا، انواع الدول كلها. شنو؟ انت خشمك ما يشتم زين. عمي. وسويت حتى بركة. طول صغير، يعني ما عبالي الريحه على حقه. ايه اتذكر قلت. بعدين والله إيه. شربته كملت هاي نمت. ايه. بال10 الصبح بالهاي اسمع لك الصينيين برا صاير هوسه باب. يابا. بحيث ان ندك الباب ولقيتها واقعه مالتي. شنو السالفة؟ الباب لقيتها واقعه والصينيين برا والهوسه. شنو السالفة؟ بس لا يدون الذهب. يا معود. اوقف اوقف. بس ابو علاوي. تروح شوف. اي جاي. روح شوف، روح شوف. جيت. تروح شوف شغلك بابا. جيت جيت. شوف. روح شوف شغلك. كملت. بس لا يدون الذهب. اسمع، كملت، ضربت هاي، ماكو يعني واحد، يعني كلهم تعرف، كلهم صغار وكبار الانواع. صحيح. يا بعد انا مسوي شيء، يعني انا ما مسوي شيء، فقير قاعد رجال. انا اقول جوا على الذهب. ماكو غيره. مش بدل ما قلت جاي ذهب. ماكو غيره يجي. معود. قال لك بعت الذاكرة العراقي. لا يابا، كملت الجاي، بعدين قلت لك نمت بال10 الصبح. انا ابو يوسف، جاي جاي. ابو يوسف، وين ابو يوسف؟ ها. ابو يوسف جاي جاي. اي والله. عيني خلصنا جاي ما كملت عندي. الجاي، اوف اخي، وين اللي هسه اجيب لك النصي؟ يعني في الجاي حصلتك حاضر، وين؟ صب لنا جاي. اجيب لك من عمك. ها، صب لنا جاي ابو يوسف، شنو السالفة؟ اجيب لك. شنو السالفة ابو يوسف؟ شنو يعني؟ اجيب لك إياه. قد النعاس عندك؟ ايوه. عن عيني ايش بيك؟ والله بس صب لنا جاي وتعال نقول خبر الله. حطه حطه. لا لا لا، بس صب لنا جاي، صب لنا جاي. اقول الورقة مالتكم صارت علي هواي. شوف بس خليني اكمل القائمة. سالفتي. عيني دي شوف القائمة. اكمل سالفتي. عيني القائمة هاي بيها فلوسي كلها، فلوسي كلها بيها. سالفتي. هذا عركة. خلنا نكمل سالفتي، بس خلنا نكمل سالفتي، بس خلنا نكمل سالفتي. حبيبي. بس خلنا نكمل سالفتي. الفلوس انا صارت عليك، واشوف القائمة. اوفع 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 عليك ابو سجاد، ابو سجاد، ابو سجاد، عيني ابو سجاد، ابو سجاد. خلنا نكمل. ابو